السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم نور عربي يا شباب من قناة نور عربي. اليوم يا شباب راح نبني آلتين، آلة قصب سكر لا نهاية، يعني اوتوماتيكي نحصد ونزرع، وكمان نصعد للجوال. يعني هذا ماينكرافت الجوال، بس انا داير في سوركس باكس راح تلاقوا تحميله والرابط تركيبه يعني. اوكي يا شباب، طبعا دحين هنحتاج كل شيء لآلة قصب سكر. هتحتاج ريدستون، بستن مو ستيكي بستن بس، وريبيتر وأوبسيرفر، ونحن نحتاج كمان هوبر والقزاز هذا. اي لون انا يعني راح اختار هذا الاخضر، او قول هات الابيض. وكمان هات اي بلكة راح نحتاج بلكة وبكت من المي. اتوقع كده هيك هني جاهزين. ممكن واكو شي كمان، هذا مو آلة قصب سكر بس، قصب سكر وبامبو. يعني راح اوريكم كيف. يعني في البداية تحطوا بلكات، يعني مثلا انا مثلا بدي ابني كم بستن، بدي ابني مثلا 10، اي عدد واحد. لا، لازم يكون عدد فردي، 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هكذا هيك تحطوا البستنات كده هيك، وتجيبوا الاوبسيرفر وتحطوه من ظهره. اوكي يا شباب، الحين راح نمشي على الخطوة اللي بعدها. اتوقع راح نسويه من كده هيك هني، كده هيك. ده نعمل هذا الشكل يا شباب، مثل ما انا اسوي بالضبط. اوكي يا شباب، بس هني بقى راح نسوي مثل كده هيك، ماشي، ونعمل مثل كده هيك. اوكي، دحين راح اسوي وياكم هذا الشكل. حطوا هذا كده هيك ريدستون، وحطوا الريبيتر. اتوقع دحين يشتغلوا. شفتوا شباب المشكلة بقى في هذا المود؟ يعني مثلا راح اورجيكم شنو المشكلة فيها. لا، مو ريبيتر، هو ريدستون يا شباب. انا غلطت، ماكو ريبيتر ابد. كده هيك يا شباب. اوكي، دحين كلياتهم يشتغلوا، شوفوا ماشي. لكن اشوف اكو بستنات تشغل اللي جنبها على يمينها ويسارها، فهاد يعني مشكلة بسيطة ما لها حل، يعني عشان ماينكرافت الجوال. يعني دحين غلفوا التغليف اللي بدكم اياه. طبعا البلكات انا ما حددت اي بلك انت بدك اياها. طبعا دحين اي شي بدي تسوي، يعني ممكن تسدها كده هيك هني. هذا هو شرح بسيط. قل شلون يعني ازرع قصب السكر، وشلون راح تنجمع الوحدة. طبعا الشوربة هذي تنحسد وتنزرع تلقائيا من ذات نفسها. حلينا مشكلة ازاي تنحصد. بس دحين نحكيلكم شلون نخليها تبقى شغالة. تعرف شو اسوي؟ هذي بلكة اللي تحت، هذي البلكة كلياتها اللي تحت بستن بس، يعني هذي ما منها اي فايدة. اوكي، الحين هاتوا ساند او هاتوا جراس، على حسب قصب سكر يبقى هات ساند، بامبو يبقى هات جراس. انا راح اسوي الاثنين. دحين نحط كده هيك. اوكي يا شباب، دحين ننزلها. اوكي، دحين هاتوا كده هيك يا شباب حوالين الساند.
وهاتوا أي صندوق انتوا بدكم إياه، أنا أستخدم البارل. أوكي، يعني أي صندوق ماشي. أوكي، راح نجيب هذا كده هيك هوبر واحد من جهة تانية، باقيين لازم يكون هذا التصميم كده هيك، أو ممكن تسووه في هذا الحرف، يعني مو لازم الحرف اللي هناك تماما. أوكي، طبعا بتجيبوا القصاص اللي احنا جبناه. اوكي شفتوا، وتبنوا فوق الهوبرز. طبعا هني كمان لازم تسدوا، بس افضلكم تسووا شي او صندوقين عشان يتفتح من هنا على طول يعني. بس انا افضل البارل، احب استخدمها كتير شو بس مثل يعني. طبعا شوها هذا القزاز راح نبني بهذا الشكل البسيط. اوكي شباب، طبعا يا شباب انا ما اعرف كيف ابني كثير بالقزاز، يعني اطول كل شي مرة بصراحة. طبعا يا شباب نبني القزاز. يلا شوف، انا استخدم طريقة ابني كده، امشي كده كده هيك خلصنا القزاز. بتجيبوا اي سلاح بدكم اياه، انا راح استخدم هذا الاسلاح ماشي. هذا بس فوق القزاز، وهنيك هذا كمان. وطبعا نشاط تسد من ورا هذا البلوكات. اوكي يا شباب، اوكي بعد ما تخلص كل هذا تسد فوق هذه السلابات كده هيك. بس قبل ما تقفلوا تماما ازرعوا كده هيك بس يا شباب. بدي أوريكم شي. سووا كده هيك، إذا تطلع عند التالتة تنحسد وتقع في الهوبر، ممكن أحيانا تقع وأحيانا لا. فهذه بس المشكلة بسيطة، يعني على العموم راح يجيلك قصب سكر من دون ما تسوي أي إشي، هي تلقائيا تنمو وتنحسد. أوكي يا شباب، كده خلصنا مشروع. بصوا مشروع هي هنوصي المفروض تقع هنا وتجيلك هنا. هذا هو اختراعنا الأول. ممكن تسووا شو بدل هذا، تحطوا بامبو. فالحين يلا خلينا ننتقل على شو مشروعنا الثاني. مشروعنا الثاني اللي هو مساعد الأوتوماتيكي. راح تجيبوا ستيكي بيستن، اوكي يا شباب، وراح تجيبوا بيستن وبلوك اوف ريدستون، وكمان راح تحتاج ريدستون ريبيتر، وكمان كان وين هذا تحتاجوا بطن. ايش هذا بطن؟ اوكي يا شباب، كان اكو شي كمان انا ما ادري وينه. راح تحتاجوا شباب سلايم بلوك، وكمان راح تحتاجوا اي بلوك. انا عليه راح ابني انا راح ابني بالبلوك اوف كوارتز، احسها شكلها مودرن يا شباب طبعا. اوكي، فسوي كده هيك وكده هيك وكده.
راح نسويه مرة ثانية. يلا في البداية يعني راح تحطوا 4 ستيكي بس. اوكي، تحطوا سلايم بلوك. طبعا والله يا شباب اني شفت يوتيوبر يسوي هذا ما يساعد، اللي هو يطلع 4 بلوكات هذا بس، الباقي اني حاولت اصممه يعني. اوكي يا شباب، والله هذا الوجه مالته، واقول له راح نخلي هذا وجه. الله يشبه. طبعا يا شباب اني قعدت افنن واخترع E3 ونصور الساوند اوشن قدامه. نعم، نزل واحدة كمان 3 ريبيتر، اخر واحد عالتاني. الأوبسيديان دايما أنا ليش أدري ليش أنا أشيل الأوبسيديان. بنسوي 2 ريدستون. اتوقع كده هيك يشتغل يعني، كده هيك زينا حتى دحين. شفت حتى هذا يدقلك كمان يا شباب، هذه مشكلة بس بسيطة، شغله فيه راح يرجع تاني. اوكي يا شباب، هذا افضل شرح لماينكرافت الجوال يعني بصراحة. فدحين يا شباب راح نسوي شنو، راح نجيبها دي نسويها كده هيك. شو انا هجيب انا هذا، حطوا شياط كده هيك. تعال شباب، انا سويت شباب هيك كده هيك. نورينا شوية بس، خلينا نشوف افكارنا شلون هي. اوكي يا شباب الحين يعني ماشي. بعد كده هيك راح نسوي مثل نوتة. الباب عشان بصور.
لي مفيش مكان في الثلاجات. مفيش مكان في الثلاجات.
ايه كده هيك يا شباب، ايه كده هيك. دحين يا شو حلينا المشكلة هادي مالت التعليق. دحين احنا لازم نشغل هذا. دحين لازم نبدأ نغلف بالأوبسيديان، عشان إذا حطيت بلوكة غير أوبسيديان هذا المصعد راح يعلق. طبعا يا شباب هذا شوف ردستوني أنا مو محتاجة أغلفه، يعني هذه الردستوناية هي الوحيدة اللي تظهر، إذا شلتها كل الشغل راح يخرب عليك. اوكي يا شباب دحين خلصنا كل اشي، ناقص بس هذه البلكة الرابعة ليش ما عم تشتغل. طبعا راح نجرب اشي من يكون يشتغل كده هيك، لازم ان هو يشتغل في البداية. يلا يا شباب كده هيك. اتوقع الحين يشتغل عادي 100. ليه بس هو يعتبر بس شوي عبال ما يطلع وعبال ما ينشل، عشان هذا افضل شرح يا شباب طبعا للموبايل. طبعا يا شباب راح تشوفوا لقطة بناء ما كنت اتوقف شوي. طبعا يا شباب انا عم اصور الحين، صورت لقطة قبل الفطور وهذه بعد الفطور. يلا يا شباب طبعا هذا ان شاء الله هذا دحين راح اسوي بيت مودرن يا شباب. اني شفت ناس عم تبنيه بس ما اعرف شلون يعني نبني. انا شفت شكله من خارج من الفيديو كده هيك، وراح يكون من تصميم يا شباب ان شاء الله. يلا خلينا نجيب طبعا الجراي كونكريت، احسه حلو مرة في البناء والبلاك. اوكي راح نحتاج باكيت مية وكوارتز. اتوقع حتى عرفته شو. طبعا هذا الشرح يا شباب ممكن تبنوه في ماينكرافت هنا. على قصب السكر اكل ناس ما راح تصدقني. فدحين شوفوا والله انا ما حطيت شي في هذا، هي تخطط لوحدة جمعت لوحدة. حتى هي تنمو لما تنمو من فوق لهادي راح تنحسد لوحدة، راح تنكسر ويتبقى هادي وتطلع مرة تانية تنكسر وتنحسد، وهذا هو اللي يصير. طبعا مشروع المصعد هذا فاشل، ما تسمعوا كلامه أبد، هذا هو الناجح. طبعا يا شباب اكو شي بعد ما سويته لسه ملاحظة الحين. طبعا يا شباب يلا خلينا نسويه، يلا بينا. هات هذا وهات هذا، اي بلك انا راح اختار هاتي. الحين راح نسوي كده هيك، لا مو هي، راح نسويها. طبعا شو اني لازم اني اللي اسويها هني يا شباب. اتوقع كده هيك هني. طبعا هذا اللي يخليه يطلع، فبنسويه طبعا اخلي هذا هو الزر. لا يا شباب لازم نسويه كده. طبعا هذه البلكة اللي تخلينا نصعد. البلكة الثانية راح تصير شلون، هشوف فوق هذي يعني المهم. اتوقع بدي اسوي ايش يعني هذي تشغل
اسمه توقعات، راح نخليها فوق يا شباب. اوكي، المفروض البلكة توصل لحد هذا البيست. يوصل يا شباب، ليش لا يعني؟ هذا بيستن اسطوري. دحين راح نحط هادي كده هيك، ونسوي كده هيك هني، واكو حركة اني اسويها كمان، اقولكم شنو هي. وين الدرج طبعا اني افضل درجة استخدمها اللي هو الكوارتز. نسوي كده هيك، ونسوي كده هيك كده هيك يا شباب. يعني مثلا بدي اوريكم هذا، ادوس عليه طلعني كده هيك. طبعا المفروض هذه يعني سويتها بس ما سويتها. يلا، وهذه اللي تنزلني. طبعا هذا طلعني، يلا طلعني. شو بدنا؟ اوبسيديان، اوبسيديان، يلا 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 الله ابلع. طبعا راح اسوي بوتون هني كمان ينزل مصعد، وبوتون تاني يطلع المصعد اذا كان تحت. فيلا يا شباب، يلا بينا. كل هذا التعب مشانكم، كل هذا مشانكم يا شباب. ايش هذا؟ هي مريم. كان هذا يقولكم شلون حلها. طبعا تجيبوا اي درج من البلوك اللي راح تستخدموها. المهم خلينا نسوي كده هيك، وتشفتوا وتضغطون كده هيك. ومثلا انا راح اجيب بلوكات كوارتز، بلوك اوف كوارتز يعني. ايش هذا؟ ليش يعني؟ ليش؟ طبعا كده هيك هي ما تبان يعني، بس هذه عندي حل إلها. سويها كده هيك راح تبان، بس إذا نسويها كده هيك ما راح تبان أبد. إيش هذا؟ ليش تبان يعني بصراحة؟ نسوي كده هيك، شفتوا ما تبان، ونقدر نبني عليها وما يبان شي. يبان بس شوي زرش. ليش نزلتني يعني بصراحة؟ لا طلعني. طبعا نسوي يافطات هاني مثل ما سويناها تحت. هذا الزر اللي فوق لسه ما اشتغلنا عليه، فيلا يلا خلينا نشتغل. لا ما ينفع، لازم نمشي هذا كده هيك. وين كده هيك يعني. لا ما ينفع، أنا أقول من هذه الجهة.
طبعا يا شباب بدي اسوي هني ريبيتر عشان هذا اطول يا شباب راح يطول ويانا، فهذا يعني راح يتأخر بس شوي في انه هو يشتغل هذا الزر. يعني خلينا ننزل في البداية مثلا اني فوق واذا قاعد راح ادمج مثلا، يعني انا سرفايف اكبس على هذا الكبسة بس انا شوي راح يصعد لي وهذا ينزلني وهذا يطلعني وهذا كمان ينزلني. يعني شفتوا المصعد دحين صار يشتغل، المصعد صار يشتغل يا شباب. يعني ما كنت افضل اسوي في حفلة، يلا حفلة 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 حفلة. وهنا نكون وصلنا هذا الفيديو، كان وياكم اخوكم احمد منو كان وياكم اخوكم نور ار بي من قناة ار بي. راح انتحر.